السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم البنات درس جديد. اليوم غادي ندير معكم طريقه باش غنصاوبوا هاد الغرزه البرازيليه هادي. ندير الطرز البرازيلي. بزاف ديال البنات طلبوها مني وبغيت نشاركها معكم اليوم. ها هي زوقت بها هاد الحصيره هادي، غنوريكم كيفاش كنخدموها بطريقه سهله. هي الصراحه سهله بزاف، كنتمنى انها تعجبكم. ودابا ندوزو للتطبيق. هانتوما البنات، انا دابا ركبت هاد السيبور هادي باش نصاوبهم لكم هكا دائريين باش يبانوا لكم. نصاوبهم على شكل ورده. الحرير برمتو على 4 ديال الشعرات. الحرير ديالي برمتو على 4 ديال الشعرات. غادي ناخذ البرا اللي تنخدم بها الرمضه والطرز، هي باش غادي نخدم هاد الغرزه هادي. كندير فيها الخيط هكا، كنعقدو في الاخير ديالو. كنجي كنجبد هنايا هكا، كنرجع عاوتاني هنا واحد شويه المساحه، وانتم كما كتشوفوا واحد شويه. ندخل البرا، نرجع لديك البلاصه الاولى. ها هي ديك البلاصه الاولى، كنرجع ليها هكا. ها هي كناخذ هاد الخيط هذا، كندير هكا. شوفوا البنات، غندير هكا، غنجمع هاد الخيط هنا كي بحال غنقلبو. ها هو نقلبو وكنزير شويه هكا، كنجمعو هكا ونقلب، نجمعو ونقلب، نجمعو ونقلب، نجمعو ونقلب، نجمع ونقلب. 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. كندير فيهم انا البنات 20 باش كتجيني ديك الدائره زوينه. 20 وما كنزيرهمش مزيان على البرا، ما كنرخفهمش مزيان. الا كانت مزيره بزاف ما كتبغيش تخرج لينا من البرا، والا كانت مرخوفه بزاف ما تجيش عاطيه داك المنظر. هكا نبدا دابا نجبدها. ضروري البنات نعاون بصباعي بضفاري. ها هي هكا، شوفوا البنات، ها هي تنبدا نزير فيها. ساهله، ما فيها حتى شي حاجه صعيبه. ها هي تنبدا نزير فيها. ها هي وتنديرها هنا، تنخشي البرا في هاد البلاصه هادي باش تثبت ليا. ها هي ها هي تبدات. دابا غندير عقيقه هنايا في هاد الداخل باش كتجيني كي بحال شكل تاع شي وريضه هكا. شتي يقول لها الكوكياج، شتي بلا. المهم نعاود ندير معكم وحده اخرى. دابا غنجبد الخيط من هنا وغنجي نديرو هنا، نرجع لديك البلاصه الاولى اللي درت فيها الخيط وندير البرا هكا. نعاود عاوتاني 1 2. كما كتشوفوا البنات راني كنجمعهم هكا هكا بهاد الصباع هادو. هاد الصباع شاده بيه وتنجي حتى تنقرب ونقلب. 3. هانتوما
كنجمعهم هكا ونقلب هكا ونقلب هكا ونقلب. نحسب هادو شحال درت، 1 2 3 4 5 6 7 8 8 9 هيا 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. ملي كتولف يديكم البنات غير حاولوا تولفوا عليها. ملي كتولف يديكم راه كتخدموا عادي صافي، كتولي عندكم شي حاجه عاديه. في الاول راه تجيكم شويه صعيبه، ولكن راه ما فيها حتى شي حاجه صعيبه، راه ساهله. غير كتجمعوا هاد الصباع هادو، كتجمعوا هاد الخيط هكا وغنحيد دابا صبعي ونقلبها ونديرها في البرا. ساهله. كندير هكا، نجمع هاد الخيط دابا عندي هنا، كنجمع صباعي على هاد الخيط هكا ونقلب وندير في البرا. ساهله. ماشي غنحيد صبعي ونديرها هكا، نديرها هكا ما دارش ليا. شفتوا؟ الا درت هكا وحيدت صبعي ودرتها ها هي ما دارش ليا، ولكن الا درت هكا قلبت غادي تضفر ليا. شفتوا؟ راه ساهله ما فيها حتى شي حاجه صعيبه، وكتجي البنات في الرانضه وفي الطرز رائعه جدا. هاد الغرزه هادي ها هي، وسهله في الجبيد ديالها. انتما غير جبدت البرا وتجبدات ليا. ها هي هكا. غنجي غناخد هاد البلاصه هادي وغادي نقطع هكا. هاهي صافي. كنجي دابا تندورهم كلشي كتعطيني ديك شكل البروشه ولا الكوكياجه ولا واش نسيت نقول لهم. دابا البنات انا درت جوج دابا غادي نوريكم مره اخرى. غنعمر هاد البلاصه هادي، نصوب فيها وحده اخرى، غنجبد هنا هكا وغادي نديرها في هاد البلاصه هادي، ونعاود نرجع لديك البلاصه الاولى. ديك البلاصه الاولى اللي جبت منها هي دابا غادي نعمرها كما وريتكم. واحد هكا ونقلب هكا ونقلب هكا ونقلب هكا ونقلب ونديرها في البرا هكا ونقلب ونديرها في البرا هكا نقلبها ونديرها في البرا هكا نقلبها هكا. تنجمع البنات بهاد الصبعان هادو ونقلبها ونديرها في البرا. دابا درت 1 2 3 4 5 6 7 8 9. دابا غندير 11 واحد باش نزيد نكمل 20. دابا بحال قلت درت 10، غندير 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. هيا هكا. دابا غنجبدها. ساهله البنات في الجبين، كديروا غير هكا كتجبد معكم دغيا، مكتبيش غير تزيريها بزاف على البرا.
الا صيرتيها بزاف على البرا ما كتبيش تجبد. كي هي كانت هكا مرخوفه شويه بين وبين، ما هي مزيره ما هي مرخوفه، كتجيني ساهله انها تجبد. دابا غنجي غنثبتها هنايا، غنشد هنا وغادي ندير هكا ونثبتها هنا في هاد البلاصه هادي. ها هي هكا، ها هي. دابا البنات غنعمرهم بالعقيق وندير وحدين اخرين هنا الا بغيت، باش نكبر الورده ديالي نزيد وحدين اخرين هنا. ها هي كتكون البنات ساهله الطريقه هذه. كنتمنى ان الدرس يكون نال الاعجاب ديالكم وتكون يعني هاد الغرزه هذه جاتكم بهاد الطريقه هذه سهله وتكونوا فهمتوا معايا. وشكرا لكم بزاف، وما تنسونيش البنات من اللايكات ديالكم وشي تعليق الا كان يعني شي تساؤل ولا هذا تخليوه ليا في التعليق. وشكرا لكم بزاف على المتابعه.